السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نستمر إن شاء الله في كشف حقيقة تجار الفتن وباعة الفوضى في بلادنا الحبيبة بلاد الجزائر. وهذه المرة نتناول قضية مهمة جدا، ألا وهي قضية الأيادي الخارجية. هذه القضية انقسم فيها الناس إلى قسمين: قسم أثبتها وأكدها، قال نعم فعلا هنالك أيادي خارجية تعبث بأمن البلاد، والقسم الآخر استهزأوا بالقسم الأول وسخروا منهم، وقالوا بأن الغرض من نشر هذه النظرية، نظرية المؤامرة، هو التستر على الظلم والفساد الواقع في البلاد، والغاية منه كذلك هو تشويه هذه المعارضة الشريفة، هكذا يقولون. سأنقل أشياء في هذه الصوتية، إن شاء الله سيخرج السامع المنصف، أقول المنصف، بعد إكمال هذه الصوتية بنتيجة ستنفعه بإذن الله. وقبل أن ألج في الموضوع، أتعجب من صنيع القوم أصحاب الفتن. المؤامرة إذا كانت في صالحهم نفوها، وإذا كانت لا تخدمهم أنكروها. انظروا في أقوالهم ومواقفهم القديمة والحديثة لتتأكدوا من حقيقة ما أقول. الواحد منهم بمجرد أن يخالف صاحبه في المعارضة أول شيء يرميه ويتهمه بالعمالة، لا سيما للمخابرات سواء الأجنبية أو الجزائرية، هكذا يقولون دائما. كل شيء الدنيا متآمرة عليهم حتى يظهروا في ثوب المظلومين المكافحين، الدنيا كلها متآمرة عليهم، بما في ذلك دول غربية ياما آوتهم، فيقولون دائما أنهم تآمروا وأنهم اتفقوا مع الدولة الجزائرية وأنهم. طيب، الآن سندخل في الموضوع. أنقل لكم كلاما لمحمد العربي زيطوط، المسؤول على حركة رشاد الإرهابية. الكلام الذي ستستمعون إليه الآن إخواني هو موش موجه لخصومه أو لأعدائه، لا، إنما هو موجه لزملائه وأصحابه وأتباعه. استمعوا إلى ما يوصي به بالله عليكم، كيف يذكرهم بحقيقة وقيمة الوطن والبلاد، وكأنه وقف على أمر خطير، بل وقف على أمر خطير، وسيشرح هو موقفه وقوله لاحقا إن شاء الله. لكن ابتداء استمعوا إلى كلامه وتأملوا في كلامه، وبعد ذلك سأشرح لكم لماذا قال هذا الكلام. منطقة لنواجه ما هو قادم، وما هو قادم مفزع. يجب أن نتذكر جيدا أننا في خصومة مع العصابات، ولسنا في خصومة مع الجزائر، لا كوطن ولا كدولة ولا كبلد ولا كشعب ولا كأرض ولا كجغرافيا ولا كتاريخ ولا كدين. سبحان ربي، بعد كل هذه السنوات الطويلة من الكفاح والجهاد والمعارضة كما يدعون، وجدوا أنفسهم بحاجة إلى أن يذكروا بقيمة الوطن، وأن صراعهم موش مع الإسلام ولا مع الجزائر. سبحان الله العظيم. الآن استمعوا إليه كيف يحذرهم من خطر، مش خطر خفي، وإنما يذكرهم بأمر خطير. استمعوا إليه وتذكروا بأنه يخاطب زملائه وأتباعه. أنصح إخواني إياكم والاقتراب من أجهزة المخابرات الدولية تحت أي ظرف، تحت أي مسمى، تحت أي عذر، تحت أي مبرر، لأن أجهزة المخابرات الخارجية الدولية حتى تاع العصابة تقدر تلعب بيك ومن بعد تلقى روحك في هاي نهاية بائسة لشخص زعم كذبا وخداعا أنه صافي كلبا ولا كل حليب. أخي السامع، تخيل معي أنه مجاهد من أحرار البلاد ومن أسودها في وقت الاستعمار، وهو في الجبل ترك الدنيا وما فيها من أجل الجهاد، يجيه واحد في الجبل ويحذره من خطر فرنسا وضرورة الابتعاد عن كل تعامل معها. تخيل بالله عليك، هل هذا منطق أهل الإخلاص والشجاعة والجرأة والرجولة؟ لا أبدا. زيطوط في نصيحته هذا موش يحذر من أمر لم يقع، انتبه، وإنما حذر من أمر وقع. وخير دليل، وهذا امتحان للسامع الآن وانت تسمع، شوف روحك إذا كنت مركز ولا لا. أعد سماع الصوتية هذه الأخيرة التي نقلتها عن زيطوط، وانتبه في آخرها، فهو يتحدث عن رجل من رجالهم وقع في الفخ وتعامل مع المخابرات الأجنبية، وهي ما نسميه اليوم الأيادي الخارجية. أجهزة المخابرات
الخارجية الدولية، حتى تاع العصابة تقدر تلعب بيك ومن بعد تلقى روحك في هاي نهاية بائسة لشخص زعم كذبا وخداعا أنه صافي كلبا ولا كل حليب. لنفرض أن هؤلاء لم ينطقوا بمثل هذه الحقائق، أكثر الناس سينخدعون بهم، لكن من رحمة الله بعباده أنه يقيم الحجة على الناس بكلام هؤلاء. يعني ما نحتاج أنا نشهد عليه أو نقول لك راني سمعت زيطوط أو أخبارني أو ربما نسرب له كلام، لا، هو يتكلم من منصته ومن قناته. ولولا أن الأمر تفاقم وانتشر في أتباعهم، وهي قضية التعامل مع الأيادي الخارجية، لما كان زيطوط أن يخرج ويتكلم في هذا الموضوع. هو خاف تنفلت الأمور من يده لذلك تكلم. وأكثر الناس كما قلت سابقا لا يهتم بثوث القوم في وسائل التواصل أو كلامهم، ما يسمعوا لهمش الناس، اللي يسمعوا لهم أتباعهم فقط، وأتباعهم لا يهتمون ولا ينتبهون بل يوافقون. لذلك تجد كثير من الناس الآن يصدم لما يسمع هذه الحقائق، وأنا راني جايبها من مصادر يعني منتشرة ومشتهرة، ما وش رحت نقبت وخرجت شيء من الدهاليز أو سربت لهم شيء، لا، كلام منشور في قنواته. الآن بعدما حذرهم وذكر عينة أنه فيه منهم موش رجل من عامة الجنود، وإنما قائد كبير وقع في الفخ كما تكلم زيطوط. الآن سأترك زيطوط يتحدث عن الوضع العام والسائد في محيط هؤلاء. يتكلم عن نشطاء، يسميهم ونشطاء من إخوانه، وقال أحسن بهم الظن أنهم فعلوا كيت وكيت وكيت، ونصحهم. تأملوا في كلامه وتأملوا فيما اقترفه هؤلاء، شوفوا الأشياء اللي داروها هؤلاء وزيطوط راهو ينصح فيهم. تأملوا في كلامه ولكم أن تتعجبوا. وليس فارين منها، وبعضهم يموت في البحار أو يهمل في أرض الناس. بعض إخواننا الناشطين دعنا نحسن بهم الظن. التقرب من اليمين المتطرف في فرنسا وفي غيره هذه مصيبة، لأن اليمين المتطرف ينظر إلينا نظرة دونية استعمارية استئصالية سيئة دوني بكل المقاييس. يجب الناس أن لا يخطئوا فيروحوا يمدحوا اليمين المتطرف، يظهروا في قنوات اليمين المتطرف، يبداوا يمجدوا في الاستعمار الفرنسي، يهاجموا الثورة الجزائرية، يهاجموا الأعداد نتاع الثوار الجزائريين مثلا، يبشرون بالصهيونية، يلبسون لباس معاداة السامية. لا، الناس راهي تبدأ تذهب في اتجاه خاطئ. اللي يمشي في هذا الاتجاه ولو على حسن نية راه يرتكب خطأ فادح. معركتنا هو لإنقاذ الجزائر، وليس أن يجي الدولة الفلانية أو القناة الفلانية أو الجهة الفلانية تستخدمك ضد الجزائر أبدا. لا يقبل ذلك ولا يعقل ذلك من أي عاقل ومن أي عاقلة. ونحن نواجه هذه العصابات، يجب أن نحافظ على احترامنا، على استقلاليتنا. الله أكبر. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. معنى كان زهوقا كان واضحا ذاهبا من أول يوم، لكن لكثرة الجهل الله المستعان الناس لا تفرق بين الحق والباطل. الرجل يحسن الظن بمن ليس بأعدائه أو خصومه، وإنما هم نشطاء معه وفي نفس القضايا التي يتكلم فيها. يحسن بهم الظن في ماذا يا إخواني؟ هل استمعتم جيدا إلى كلامه؟ هؤلاء النشطاء ما الذي اقترفوه؟ أولا تقربوا من اليمين المتطرف، بل أكثر من ذلك امتدحوه. وماذا يفعلون كذلك؟ يمجدون الاستعمار، هكذا قال زيطوط، ويهاجمون ثورة الرجال التي حررت البلاد، يهاجمونها. وماذا يفعلون كذلك وهي مصيبة المصائب؟ يبشرون بالصهيونية. هؤلاء نشطاء يحسن بهم الظن زيطوط وينصح لهم،
المفترض هؤلاء أعداء وخصوم واضحين وظاهرين، مفروض زيطوط يحذر منهم وبأسمائهم. الآن أريد أن أفهم شيئا، هذه الأفعال التي اقترفها هؤلاء منذ متى بدأت؟ منذ سنوات؟ وكم عدد هؤلاء النشطاء؟ يعني عمل هؤلاء كان له تأثير في الساحة. يعني قضية الأيادي الخارجية هي قضية ثابتة. أنا الآن لم أعتمد على تقرير لقناة اليتيمة كما يقال عنها، حتى تقولون أنه يعتمد على تقارير الدولة، ولم أخرج لكم شهادة من شهادات خصومكم، وإنما نقلت الآن أقوالكم الآن. يا زيطوط، هؤلاء النشطاء الذين تحسن بهم الظن يمجدون الاستعمار ويمتدحون اليمين المتطرف ويبشرون بالصهيونية. الله أكبر. الآن زيطوط يعطينا علامة من علامات القوم حتى يعرف الجزائري حقيقة من يتعاون مع الأيادي الخارجية. لننظر فيها. أبدا، لازم الناس تعرف وين يحط واحد رجله. وإذا بدأ الإعلام الفرنسي يفتخر بيك ويضخم فيك فاعرف أن أعرف أنهم راهم دايرين في اتجاه تاع يخدموا بيك. السقوط. هذه العلامة التي ذكرها زيطوط سأجعلها بوابة لقضية أخرى، ألا وهي: يا هل ترى زيطوط هل هو صادق في كل ما قاله؟ يعني تحذير من هذه الأشياء والتعامل مع الأيادي الخارجية والاستعانة بالدول والمخابرات العالمية في إنجاح مشروعه، هل هذا الأمر بإمكان زيطوط أن يفعله أو فعله من قبل أو سيفعله؟ وش هو نظرة زيطوط لهذه القضية؟ لأنه ربما إذا أغفلنا هذا الجانب نقول إحنا ربما زيطوط راه صادق، يعني شاف خطر وتكلم فيه وما سكتش. طيب نشوفوا، نمتحنوا زيطوط ونشوفوها، يا هل ترى هو صادق في دعواه أم كما قلت سابقا أنه شاف الأمور انفلتت؟ لأن العقلاء في هذه القضية التعاون مع الأيادي الخارجية، هذه القضية خلاتهم يتفطنوا لكيد هؤلاء القوم. شاف بلي الآن المشروع سيفشل بتورط النشطاء كما سماه، وهو في حقيقة الأمر يلجأ إلى هذا، بل لجأ إليه قبلهم. فهو لما قال ذكر الإعلام الفرنسي أنه إذا مجدك الإعلام الفرنسي فاعلم أنهم راهم يخدموا بك. وأكبر وأكثر ما رأيته من هذا التمجيد، لأنه قل أن تجد في الإعلام الفرنسي تمجيد صريح لهؤلاء، لا مش مجرد أنهم يفتحوا لك الأبواب ويخلوك تقول كلمتك في قنواتهم، فهذا دليل كما قلت سابقا أنه مشروعك يساعدهم. لو كنت أنت تبحث عن جزائر جديدة تقاوم الاستعمار والاستبداد وتكون دولة مستقلة وتتعامل مع الدول بندية وكذا وغيرها من الأحلام التي تذكرونها في مشروعكم، لو كانت فرنسا تشوف فيكم بلي تسعون إلى إقامة هذه الدولة راح تخليكم على أرضها أو تتكلمون في قنواتها؟ لا أبدا. نأخذ مثال ونموذج، وهي قناة فرانس 24، أشهر قناة فرنسية معروفة بتوجهها وعدائها للجزائر. نأخذ أولا كلام زيطوط حول هذه القناة. زيطوط يحدثنا عن القائمين عن هذه القناة. شوفوا انتم واش تقولوا في فرانس 24. فرانس 24 عندها أجندة بالمناسبة فرانس 24 اللي مش عارف هي قناة تابعة للحكومة الفرنسية، تديرها وزارة الخارجية الفرنسية، أي أنها جهة تابعة لجهة رسمية. درك نشوفوا مجموعة تناقضات. جميل جدا يا زيطوط. يعني الآن عرفنا بأن هذه القناة تابعة للخارجية الفرنسية، قناة دولة ومخابرات فرنسية. طيب ما رأيك يا زيطوط في ناشط من النشطاء يظهر على هذه القناة وهو يعلم أنها تابعة للخارجية الفرنسية؟ كيف سمح لنفسه أن يظهر فيها؟ ثم كيف سمحت له هذه القناة التابعة للخارجية الفرنسية أن يخرج فيها ويتكلم عن بلاده، وهو من أخطر أنواع الاستعانة بالأيادي الخارجية للنيل من بلادك. يعني تلجأ إلى قنوات ماهيش قناة حيادية بشهادتك، وإنما هي قناة لعدو، وتتهجم من فوق منبرها على بلادك. لننظر من هو هذا الناشط الذي كان يخرج في قناة فرانس 24 التابعة للخارجية الفرنسية.
وسهلا وشكرا على الاستضافة. مرحبا بك، ورحب أنا وأنت سيادة اللواء بضيفي أيضا من لندن السيد محمد العربي زيتوت، دبلوماسي الجزائري السابق. سيد محمد العربي زيتوت، أهلا بك ومساء الخير أيضا. شكرا جزيلا لحضرتك على قبول هذه الدعوة هذا المساء. مرحبا بك، السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكما إذن. والفريق قايد صالح أشرف منذ أسبوعين على تنفيذ تمرين رمي بالصواريخ بحر، صواريخ مضادة للسفن الحربية. أمس فقط أشرف على تنفيذ تمرين جو. قضية فرانس 24 جعلتها مثال فقط، لأن الرجل تكلم فيها وبين حقيقة من يقوم عليها، يعني شهد على نفسه، وإلا فيه قنوات أخرى يشارك فيها الرجل ومجلات وجرائد. هذا موضوع يحتاج وحده إلى صوتية أخرى. لا بأس أن نزيد هدية مسبقة، وهي مشاركة زيتوت كذلك في إذاعة مونتي كارلو الفرنسية المعروفة. يعني عندهم شغف وعندهم حنين لقنوات فرنسا، وما أدراك ما فرنسا، العدو الأكبر لبلادنا الحبيبة. الأستاذ محمد العربي زيتوت، أهلا بكم ضيفا على راديو مونتي كارلو. مرحبا بك. أستاذ محمد، الرئيس الجزائري عبد العزيز بوتفليقة يواصل حركة التغيير في الأجهزة الأمنية، حيث أنهى مهام مديري الأمن الداخلي والخارجي. كيف تقرؤون هذه التغييرات؟ حقيقة هذه تغييرات مست تقريبا كل جنرالات المخابرات، أو على الأقل كبار الجنرالات داخل المخابرات، وأيضا بعض العقداء. الله المستعان. إخواني الكرام، أجيبوا بارك الله فيكم. اللجوء إلى الإعلام المغرض، إعلام الأعداء، تروح أنت إلى منبر العدو ثم تتهجم على بلادك من ذلك المنبر، أليس هذا من الاستعانة بالأيادي الخارجية؟ لماذا تحصرون فقط قضية الاستعانة عندما تقع الحرب وعندما تشتعل نار الفتنة؟ الاستعانة مش بالضرورة يكون بالسلاح فقط، بل أقول أنه حتى الاستعانة بالسلاح سيلجأ إليها هؤلاء، وسيفتحون أبواب البلاد لهؤلاء الأعداء. لا أتكلم من فراغ أو أتكلم بخيال، إنما هو كلام لهؤلاء. استمعوا إلى زيتوت وهو يحسم المسألة ويقرر أن الاستعانة بالناتو، بحلف الناتو، أمر عادي وجائز. بعد إتمام المهمة سنطرد هذا الحلف. هكذا يستخف عقول أتباعه. استمعوا إليه. للناس يعني إذا كان عندك خوك جاي يقتل لك أولادك ويقتل لك زوجتك في دارك، وعندك ولاد عمك اللي هم الدول العربية هذه، المفروض الجزائر ومصر وتونس ما جاوش يساعدوك، وعندك جارك اللي طامع في دارك وانت عارف انه طامع في دارك وطامع في أرضك، لكن جاء في هذه اللحظة يدافع عن أولادك، تقول له لا، خوك يشعل في النار في الدار ويقتل في الأولاد، جارك اللي طامع في دارك يجي يدافع عليك على الأقل في هذه اللحظة. نعم، نقبل دفاعه في هذه اللحظة، نقبل موقفه في هذه اللحظة، وبعدين لما فاستخف قومه فأطاعوه. هكذا أخبر ربنا عن فرعون، استخف عقولهم. البلادة لما تنتشر في الأتباع يصير هذا المتبوع يتكلم بهذه الأشياء الواضحة البينة. بالله عليكم، كيف أنت لما تكمل المشروع تاعك ويتحقق الطموح تاعك، هذا حلف الناتو الذي استعنت به تخرجه أنت بمقدورك، تخرج حلف الناتو اللي فيه 30 دولة أيها الكذاب. حلف الناتو اللي ترأسه أمريكا وفرنسا وبريطانيا أنت تقدر تخرجه؟ قاتلك الله أيها المخادع. منذ متى صار هؤلاء الكفار ينتصرون للمظلوم؟ أمريكا التي تتزعم هذا الحلف تنتصر للمظلوم يا زيتوت. هل نسيت كلامك؟ أنا لا أعتقد أن الولايات المتحدة تقف مع المظلومين. هي لم تقف يوما مع المظلومين، هي بالعكس تقف مع الظالمين. وفي كثير من الأحيان الولايات المتحدة هي التي تقود الظلم العالمي وتقود الطغيان العالمي، لأن مرات بعض الناس. واستمعوا إليه كذلك حين يتكلم عن رأس الشر والفساد الصهيوني اليهودي برنارد ليفي. استمعوا إليه كيف يسهل في قضية الاستعانة به. نتخلص من أخويا المجرم عليه ويقول هو اللي يدعم وهذا صهيوني يدعم. نعم هذا صهيوني، نعم هذا يدعم إسرائيل،
نعم هذا ضد كل على حاجة عندها علاقة بالإسلام، لكن الليبيين اللي جاك وانت تغرق يمد لك أي شيء باش يسحبك من الغرق، اخرج من الغرق وبعدين تفاهم معاه. وأنا على يقين الليبيين سيتصرفوا هكذا. كلمت مع بعض كبار المعارضين الليبيين قالوا وش هذا برنار، نحن نعرف أنه صهيوني لكن نحن نغرق. عادي يستعان ببرنارد ليفي يا زيتوت، مش انت القائل عن هذا الرجل كما سنستمع الآن؟ مش انت اللي تكلمت عليه بهذه الطريقة؟ أبدا، نحن نعتبر برنارد ليفي من صديق للجنرالات وصديق للعصابة الحاكمة، وهو يعرف أنه لن يستطيع أن يكون له أي اتصال معنا مهما كان، ونحن لا يمكن لنا أن يكون لنا اتصال مع من شرع للإجرام وساند الإجرام ولا زال يساند الإجرام. برنارد أوري ليفي صهيوني، علاقته بالعصابة الحاكمة في الجزائر وليس بالشرفاء من الجزائريين سواء كان داخل رشاد أو خارجها. أستاذ محمد العربي يقول عن الرجل أنه متصهين وصهيوني، وفي نفس الوقت يجيز الاستعانة بالصهيوني. والآن كل سامع يقول لي هل الأيادي الخارجية الآن أمر ثابت أم لا؟ والله المستعان. إخواني الكرام، بعد هذه الجولة المختصرة، أقول مختصرة لأنه الكلام في مثل هذه القضايا والله لا تسعه الساعات بل الأيام. لو نتكلم في 20-30 صوتية كل صوتية فيها ساعة لما قدرت على إتمام الكلام في هذا الموضوع. الآن بعدما تحقق عندكم أن قضية الأيادي الخارجية مش خيال ولا خرافة بل هي حقيقة ثابتة، الآن تذكروا جيدا كم من قضية وجريمة وقعت وكم من تهم وجهت لهؤلاء الأوغاد فقابلها عموم الناس بالاستهزاء والسخرية. كل قضية تكشف الجهات الوصية خيوطها إلا وتجد من يسخر منهم. هذه قضية التهمة التآمر مع الجهات الأجنبية وفضح هذه المؤامرة التي قام عليها فلان وفلان وإثبات تواصل فلان وفلان مع فرنسا ومع الصهاينة وغيرهم. لاحظوا أنه كثير من الناس صار يستخف بهذا الموضوع، يقول لك هم يبالغوا ورم يزيدوا عليها ما كش منها. الآن بعد ما وقفت على هذه الحقائق أظنك لن تكذب مرة أخرى أخبار هذه المؤامرات. أسأل الله تعالى أن يخلص البلاد والعباد من شر هؤلاء، والسلام عليكم ورحمة الله.